السلام عليكم. اليوم عندنا قصة مؤلمة جدا. قبل لا أبدأ القصة، هذا الآيفون شاري لكم إياه إن شاء الله حق المسابقة من يوم، طبعا هذا اللوكيشن ما يبين عندي زين، إن شاء الله من يوم الجمعة القادم. كل جمعة إن شاء الله راح نوزع آيفون إن شاء الله، وتعمدت إني أشتري واحد و4 فلوسهم موجودة، علشان إذا فاز أحد من خارج الكويت نقدر نرسل له فلوس الجهاز، يعني يكون أفضل أو أسرع. يعني بس يرسل لي رابط الآيبان مال البنك وأرسل له فلوس الجهاز، يوصل له على طول، ما ينتظر ولا شيء. وهو عاد كيفه، يبي يشتري جهاز، يبي يستانس بالفلوس، عليه بألف عافية. والجوائز القادمة إن شاء الله راح تكون أكثر. طبعا يوم الجمعة القادم راح انزل بوست، والبوست هذا طريقة المسابقة انك تمنشن حق 3 اشخاص، وراح نسوي قرعة على نفس البوست. بس ما في لا اجابة ولا شيء صعب، انتوا عادوا نصيبك ان شاء الله. وبخصوص موضوع ان اللي يبي يكلمني يعني عن طريق الخاص، ارجو انك تكلمني عن طريق الانستغرام. بالخاص الانستغرام بالنسبة لي افضل، يعني اقدر اتواصل معاك، اقدر يعني تزودني بصور معينه تبيها انت، مثلا تبيني انشر لك فيديو معين. تعرفون انا انشر بالستوري في الانستغرام، اي شخص لما يصور مثلا يحط مقطع من القصص اللي نقولها في اي بلد علشان نشوف ديرته عن طريق القصه، يعني كاني انا قاعد اقول القصص لكن في بلد ثاني. وهذه شغله شويه ممتعه يعني جدا، نتعرف على الاجواء في كل مكان في العالم. من شوي أنا قاعد عند المحامي أستاذ فهد الحداد، محامي القناة نفسها، يقول لي يعني بكل سهولة الضحية مسلم واحد من أحد الجنسيات العربية في الكويت مبلغ 24,000 دينار. يقول لي، قاعد أقول له يعني في عقد يعني مثلا بينك وبينه؟ يقول لي لا، بيننا يعني واتسابات، بيننا تحويلات بنكية. قال هذا كلام فاضي يا جماعة، انتبهوا، حتى التحويلات البنكية ما راح تثبت حقك، لا تستعجل وتدفع فلوس. وليش تعطيه؟ يعني هو شنو أحسن منك؟ يعني هو يطلع يعني يشيل الصخرة يطلع ذهب وانت لا، يعني ليش تعطيه 24,000؟ إذا فعلا تبي تاجر عندك انت فلوسك وانت تاجر، وتحمل خسارتك وربحك، لا تصدق. هذا اللي يقول لك أنا أطلع الأرباح، خليه يطلع حق نفسه، ليش يعطيك إياها أنت؟ مالكم بالطويلة. يقول لي بلغني أنا الموضوع هذا قبل الإجازة رأس السنة، يقول على طول بلغنا وسجلنا شكوى وطرنا فيه وسوينا منع السفر، ولا صايدينه بنفس اليوم بالليل، صايدينه يبي يطلع من مطار الكويت، صايدين قالوا يبقى عليك قضية أنت، مسجلين عليك منع السفر. يقول شوف الصدفة، الصبح احنا مسجلين عليه القضية وحطينا عليه منع السفر لأن موضوع نصب واحتيال وواضح الموضوع. يقول حطوا عليه منع السفر نفس الليلة، الرجال أصلا ما يدري إن عليه منع السفر، صايدينه بالمطار يبي يسافر. قال الحمد لله أن لحقنا، والحين قاعد يساومونه. يقول لهم خلاص أنا صرفت من 24، صرفت منهم تقريبا 5,000 دينار، أرد له 19,000. قال معود رد ومو مشكلة ونقاصد لك الباقي. يقول يحمد ربه أصلا إنه يعني بسرعة شك في الموضوع وإنه لحق. يقول أنا استغربت منه. هذه مو قصتنا، لكن والله من كثر ما نسولف يعني شيء والله يحرق القلب. ناس مو لاقية 100 دينار مثلا عشان يشتري له دواء ويعالج نفسه، وناس تدفع 24,000 والله كذي وهو قاعد مرتاح، والله هذا راح يعطيني أرباح. يا جماعة ركزوا شوي. قصتنا اليوم حصلت في أحد الدول الخليجية في سنة 92. قصة يعني كارثية بجميع المقاييس صراحة، تعور القلب والله، لكن لازم تسمعون مثل هالقصص علشان تتعلمون. هذا في شايب خليجي عمره تقريبا بال68 67 أيامها، متزوج وافدة عربية، وحياته جدا مستقرة معاها، وعنده ما شاء الله خير، وحاط لها هالبيت. الله رزقه منها 3 عيال، أكبرهم بنت عمرها 10 سنوات، وحياته جدا
يعني هادي أو ما عنده مشاكل، والرجل طيب وما شاء الله رب العالمين رازقه بالخير، ومخلي زوجته هذه عايشة بجنة. لكن الشيطان ما يخلي بني آدم يرتاح. هالزوجة هذه شافت الرجال كبر 69 بيطق 70 وهي أصغر منه، أكيد عارفين انتم الأمور هذه. قامت البنت وتلعب من وراه. والله العظيم أغلب القصص اللي البنت تلف شمال دائما تجيب العيد بعوايل، مو عايلة، عوايل. اسمع السالفة هذه بعد ما تعرفت على واحد من نفس جنسيتها. طبعا هي خلاص صارت خليجية وخذت الجنسية، لكن تعرفت بعد فترة على واحد من نفس بلدها، وقامت تخون هالشايب مع هالشخص هذا. طبعا يوصفون الشخص هذا مثل الوحش، طويل وعريض وشكله يعني بشع جدا. هذا صار يتردد على المرأة كل ليلة يجي، وهذا الشايب مسكين تعبان وينام دائما بغرفة بروحه، والعيال ينامون بغرفة بروحهم، ويدخل هالعربي هذه عند زوجته. أول ليلة، ثاني ليلة، ثالث ليلة، وهالعربي هذا رايح راد. قامت شو تسوي هذه؟ ليش لازق فيها بعد هو العربي مع انها متزوجة وعندها عيال؟ لأن عندها فلوس زوجها، قام كل ما يمر عليها ياخذ منها فلوس، فمخليها مصدر للعيشة، كل فترة ياخذ منها فلوس يمر عليها. تمادى، قام يوميا ما عنده مشكلة، وعارف الوضع البيت، وعارف ان الأطفال ينامون بغرفة بروحهم، وعارف ان هالشايب رجل كبير وتعبان ونايم بغرفته، ينام مبكر المسكين الرجال. مالكم بالطويلة، يوم من الأيام ويتعرف هذا العربي على اثنين شباب يعرفهم بالقهوة، خليجيين أعمارهم 20 و21 سنة، لكن هو كان عمره بالثلاثينات. المهم وانتو كذا، وقاموا يتسامرون مع بعض ويسهرون مع بعض، صاروا ربع هالخليجيين اثنين هذول ومع هالعربي. يوم من الأيام ولحظة سكر وفاقد الوعي، ويقوم ويفلص لهم السالفة كاملة، ويقول لهم القصة. يقولوا له أنت من وين لك الفلوس هذه؟ يعني ما نشوفك تشتغل، ما نشوفك تداوم، من وين قاعد تجيب الفلوس؟ يعني فلوسك أكثر من فلوسنا وإحنا أهل بلد. يعني قال لهم لا، أنا طايح لي على وحدة، وهذه من نفس بلدي، وزوجها كبير وتعبان، وأنا كل فترة أروح لها ومر عليها في البيت، وتعطيني من فلوس زوجها، مخلي عندها الخير كله. المهم قاعد يضحكون معاه، وش دعوة ما تاخذنا معاك نسهر، وش دعوة كذا، وخلنا نشوف، وخلنا كذا، وخلنا. قالوا هي عشان يثبت صدق كلامه، لأن بدوا هم شنو يشككون بروايته، فيبي هايط قدام ربعه. قال لهم آخذكم معي، ما عندي مشكلة، امشوا. وفعلا يوم من الأيام وياخذهم على البيت كالعادة، ويعرف وين يدخل وين يدش، ودخل عندها بالغرفة وجايب معاه ربعه. قالت له هذول منو؟ قال هذول ربعي، بس عشان نقعد نتسامر، وهذول ربعي يعني ثقة. وهي لعوب، الله يكفينا شر المرأة اللعوب. قالت له عادي ما في مشكلة، ويتسامرون والسوالف. بدت أصواتهم تطلع، يعني سوالف، ويحس الشايب لأول مرة على هالموضوع، ويقوم بنص الليل ويتسحب للغرفة، ويقرب يم الباب، ولا في صوت رجاجيل وكذا، صدم، ويفتح الباب، ولا هذا العربي واثنين خليجيين ومرته قاعدة، وقاعد يصرخ انت منو، وانتم جايبكم هني، وانتم كذا وانتم كذا. على طول ويقوم هالعربي هذا اللي كأنه الذيخ هذا، ويمسك برقبة هالشايب المسكين ويخنقه لين مات. يوم مات وزوجته شافت
ان الموضوع صار كبير وجريمة، قامت تصرخ تبي تنحاش، خافت، قام مسكها هي الثانية ويخنقها لين ماتت. الحين ربع الاثنين هذول شباب صغار 20 21 جايين يستانسون، مو مال جرايم يعني. خافوا، قال لهم قسم بالله اللي يطلع من هني لا اذبحه، وراح على طول المطبخ وخذ سكين ويهدد ربعه. قال لهم اللي يطلع يا ويله. قالوا له ابن الحلال احنا ما لنا في هالمشاكل وصدقني احنا ما راح نتكلم وكذا. قال اذبحكم قسم بالله، اقول انكم انتم مشتركين معاي واني انا ذبحتكم ان اختلفنا مع بعض. قال يا ابن الحلال شنو تبي من عندنا انت؟ قال ابيكم تقتلون الاطفال. اطفال منو؟ قال اطفال موجودين في هالغرفه. قال يا ابن الحلال حرام عليك، خلي يولون، خلينا نطلع احنا. قال لا علشان ما يكون علينا اي دليل، لأن مرة من المرات البنت هذه اللي عمرها 10 سنوات طاحت عليه مع أمها، وأمها مسكتها وقالت لها لا تعلمين وكذا وهذا يصير لي وهذا كذا. فيقول أخاف الحين أن باكر بدأ استجواب الأطفال ممكن البنت هذه تجيب طاري الموضوع. قالوا يا ابن الحلال فكنا تكفى. قال قسم بالله لا أذبحكم إن ما ذبحتوهم. وفعلا ويعطيهم السكين ويدخلون على الأطفال وهم نايمين. 3 أطفال ما لهم أي ذنب. أنا ما راح أشرح لكم شلون صارت عملية القتل. اقتلوا الأطفال، لا حول ولا قوة إلا بالله. طلعوا هدوا البيت بعد ما لفوا البيت باللي فيه، شنو فيه فلوس، شنو فيه شيء يسوى، خذوه وطلعوا برا البيت واختفوا، قفلوا البيبان وراهم. السالفة ما لها أي حس. أول يوم، ثاني يوم، ثالث يوم، الجيران بدأوا يشكون في الموضوع. يعني العائلة هذه كلها باللي فيها ما حد بين، صار لهم 3 أيام. سيارة الشايب موجود، وين راحوا؟ العادة نسمع أصواتهم، العادة كذا. أبدا ما سمعوا شيء. بعد أسبوع ولا في ريحة عفن قامت توصل للجيران، بلغوا العمليات، احضروا رجال الأمن وكسروا الباب، ولا فعلا جثة الشايب موجودة وجثة المرأة موجودة والأطفال مذبوحين ذبح. انقلبت الدنيا وبدت التحريات ورفع البصمات. أبدا ما لقوا أي أثر. أول شهر، ثاني شهر، 6 أشهر ورجال الأمن يبحثون عن أي خيط، لدرجة أن لو واحد يسولف بس يسولف في الموضوع ياخذونه للتحقيق. مرت هالأشهر ورجال الأمن بدوا يشعرون باليأس. الموضوع ما له أي أثر ولا أي علاقة. فتشوا مني منك. عارفين أنتم يعني في 92 الموبايلات ما هي منتشرة، يعني صحيح في موبايلات لكن كانت قديمة، انطلق 1 انطلق 2 وكذا، منو عنده أصلا؟ فما في دليل، ما في كاميرات، ما في شيء يعني ممكن يوصلك حق متهم. الموضوع شبه تسكر وراحت أرواح الناس هذه هباء منثورة. العربي أمن وربع الاثنين هذول أمنوا إن ما حد درى في الموضوع، وكل فترة وفترة يشيكون يشوفون إذا حد درى ولا شيء. راحت السالفة. ويقوم هالعربي ويقول حق ربعه خلكم يعني آمنوا ولا تخافون، ترى الموضوع ما حد يدري عنه. قالوا له تمام. قام سافر العربي وراح ديرته، قعد له 3 أشهر ورجع مرة ثانية لهالدولة الخليجية. أثناء الفترة هذه وبعد مقتل العائلة ب7 أشهر 8 أشهر، وتحصل سالفة في أحد المخافر، دخل عليهم شايب عمره حول 60 يتقدم شكوى على واحد من عياله. ايش فيك يا حجي؟ الشايب يبكي وحالته بالويل.
عسى ما شر يا حجي، ايش فيك؟ قال والله أنا عندي واحد من عيالي هذا يوميا يعتدي علي بالضرب، لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال ولدك يطقك يا حجي؟ قال لي والله يطقني، ويطقني طق ما هو طق بشر، والله لو إني يعني عدو والله إنه ما يطقني هالطق هذا. لا حول. قال وين ولدك هذا حجي؟ قال موجود ببيتي مكان الفلاني. قال هو يدري انك جيت اشتكيت؟ قال لا والله، لاني انا السالفه هذه صار لها يومين وانا ما حبيت اني اجي ابلغ علشان لا يحس اني لي علاقه في الموضوع. الله يخليكم، انا بيكم تأدبونه ولا تقولوا له ان انا اللي اشتكيت علشان لا يرجع مره ثانيه ويعتدي علي بالضرب. قال يا حجي انت من صدقك تتكلم ولا شنو؟ خله يدري ملعنه. قال لا الله يخليك هذا ولدي والله انت ما تعرفه شري وكذا. قال شنو تبي يا حجي؟ قال انا ابيك تأدبه لي بس. قال أدبه لك؟ والله لا اكسره لك. قال كسره تكفى بس لا تجيب طاريه. قال ابشر حاضر. ويقوم ضابط المخفر ويرسل افراد عنده بالمخفر، قال لهم روحوا جيبوا لي اياه هذا، ابدا لا تقولوا له الموضوع، ابيكم تتلونه من علباه وتجيبونه عندي. قالوا تم. وفعلا يطيرون، ولا هذا الولد ما يدري شو الطبخه، ويمسكون اطراقات وفناقر ويحطونه بالدوريه ويجيبون المخفر. ضابط المخفر من القهر اللي فيه واقف عند باب المخفر ناطر، يقول بس يبي يمسك الولد هذا، يبي كسره، ما دام ابوه عطاه جرين لايت. قال له روح بس ابيك تأدبه لي. قال انا والله لا اكسره تكسر. فعلا اول ما جته الدوريه وينزلون الولد العاق، ويجيه الضابط ركض، الضابط متعافي ويمسك الولد، وين جنبك اللي يعورك، وضرب وتكسر وطق. الولد يصرخ يقول له انا ايش سويت يا ابن انا ايش سويت يا ولد، ترى انتم غلطانين. قال انت تدري شنو سويت؟ ويطق فيه. الضابط للحين يبي يعبر عن مشاعره، ما هو قادر. قال خلنا اعبرها بالطق وبعدين اسولف. ويمسك الولد ويغسله غسال. الولد يصرخ يقول له يرحم والديك بس قول لي انا ايش سويت. قال انت تدري ايش سويت؟ انت سويت كبيره من الكبائر. الولد يوم قال له كبيره من الكبائر هو يقصد عقوق الوالدين. الولد راح باله ان هذا اكتشف السالفه. منو هالولد؟ واحد من هالشباب الاثنين اللي اشتركوا في الجريمه اللي صارت قبل 8 اشهر. الضابط للحين ما قال له سالفه ابوه ولا عقوق ولا شيء، الضابط بس قال له انت سويت كبيره من الكبائر. الولد اعترف قال والله مو انا، الوافد العربي هو اللي اجبرنا وهو اللي قتل الزوج وقتل الزوجه وخلانا نقتل الاطفال. الضابط يوم سمعك قال انت تقول عن شنو؟ اللي صارت في المكان الفلاني؟ قال له ايه. قال اهلا وسهلا، انت وين؟ رب العالمين لا جابك على عقوق الوالدين يجيبك على خشمك. اهلا، تعال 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 تعال. ويدق على المديريه قال ابشركم القاتل جاني بنفسه. قال شلون جاك بنفسه؟ قال جاء وربك جابه. ابوه اشتكى عليه لانه طاق ابوه الواطي، ويوم اضرب انا من القهر ويعترف بالقصه. من صدقك انت؟ قال لي والله. جيبوه. وين رفيجك الثاني؟ قال فلان ولد فلان. ويجيبونه ومحط اطراقات. منو معاكم؟ ويقولون معانا العربي. هو قال العربي معانا. يروحون يمسكون الذيخ وتحاوطون الرجاجيل وطق سنة بساعة، وياخذونهم ثلاثتهم ويحولونهم للنيابة. واعترفوا بالقصة بالكامل، ان الموضوع كان بداية غلطة من مرة دخلت غرباء الى بيتها وخانت زوجها وانقتل زوجها بسببها، وانقتلوا عيالها ضحية خطأ امرأة كانت تفكر بنزوة. انتبهوا يا جماعة، تكفون يا بنات، دير بالكم على نفسكم. إذا مو علشانك، علشان أبوك وعلشان أخوك وعشان خواتك وعلشان أهلك كلهم. ترى الناس
ما تنسى غلطة مرة وينسون غلطة الرجال. هذا المشكلة. احنا كلنا نعترض على المبدأ هذا، لكن هذه الحقيقة المرة، ان المرأة غلطتها عن 1000 رجال. انتبهي، ترى غلطتك هذه بتجيب العيد. الله يستر عليكم ويستر على اهالينا. وهذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة.